سلام الزول اللوان، نتمنى راكم كامل ملاح. مرحبا بكم في قناه بينك ديفا دي زاد دي دون اون نوفيل فيديو. الوغ راح يكون روتين بزاف شباب، راح يكون 100% تحفيز نشاط وحيويه. نتمنى برك بلي راح يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش بلي لايك لي كومونتير وبيان سور الاشتراك في القناه. ما نطولش عليكم، ليتس جو. بديت شغل تحت البوتاجي، وكما راكم تشوفوا هنايا درت فيه الماكله باسكو مالوغوزمون ما عنديش دي بلاكار، دونك جيتي اوبليجي نديرهم هنايا. ودوك كي جبت مابل صغير راني فرحانه، خاطرش دوكا نقدر نستيكي كما يقولوا كاع ديك الحاله. وسورتو كي شريت بوايط تاع بلاستيك نقدر ندير هاد الماكله فيهم. دونك فوالا، على بها حبيت نشارك معكم هذا الروتين. قلت بالك ولا نتوما تانيك في نفس الحاله كيما انايا، بالك نعطيلكم هكا دي زيدي. ودوكا بعد ما نحيت كاع هذيك الماكله، دوك لازمني نقي هاد الجهه، وميم سي ساعه على ساعات نقي هاد البلاصه. مي تعرفوا الماكله كي ما تكونش مغطيه كيما لازم، تسيحي حاجه كي تروحي ترفدي حاجه. باغ اكزومبل كي تروحي ترفدي ديري العدس ولا تروحي ديري لوبيا ولا لازم دائما تسيحي حاجه بلا ما تفيقي. ميم سي ما تسحقيش ماكله واحده اخرى، كي تروحي تجبدي حاجه اللي تسحقيها تسيحي حوايج واحد اخرين. دونك على بها واحد مليح يورغانيزي لا كويزين تاعو. سورتو كي تكون صغيره كيما تاعي انا، لا فيريتي لا كويزين تاعي يعني قد باطاش ما، وما عندهاش ميم بطاقه على بها. مانيش ما نحبش ميم با يعني نقعد بزاف فيها. مي الله غالب هذا كيما يقولوا بور لانستون واش عندنا واستقنعوا به، خاطرش كاين اللي ما عندوش ميم با دار يكسي بها روحو، وكاين تاني اللي عندهم كوزينه غويال مي ماشي مهنيين، ودونك كاين اللي ما عندهم والو. دونك مليح واحد يعني توجور يتفكر بلي المهم تكون عنده صحته ويكون مهني. ابري صح مليح واحد يستقنع بوش عنده باش ما يمرضش روحه، خاطرش دائما كاين عباد اللي انت خير منهم ولا هما خير منك. مي سافو با دير تكلي غير على المكتوب وتسنى كلش يطيح لك من السما، نو. سي فغي كاين المكتوب، مي كاين حوايج تانيك نتيا اللي لازم تسبي فيهم هكاك باش يجوا. نعطي لكم مثل، انا باغ اكزومبل عندي هاد الكوزينه صغيره، صح نستقنع بها خاطرش هاد واش عندي بور لانستون، مي راني نتمنى يكون عندي خير منها هكا باش نطور حياتي ونعيش في حوايج اللي نحس بهم في روحي اليز. ودوكا بعد ما نقيت هذيك البلاصه بالشن وطبع ونشفتها مليح، دوكا هذيك البلاصه خليتها برك لي برودوي دو نيتواياج ديجا هكا خير، خاطرش ماشي مليح الماكله تخليها تحت البوطاج. وهنايا واش راح ندير؟ الماكله كاع اللي نلقاها هنايا راح نفرغها في هذيك لي بواط اللي قلت لكم شيتهم لهاد الحاجه. وميم الماكله هذيك اللي وريتها لكم في الاول راح نديرهم كامل في البواط هذوك تاع بلاستيك. نحي دونك حاجه بحاجه، راني ديجا طيحت كلش محرت وقتاش نديرهم. ودوك تشوفوا كيفاش افيك ام تي شونجمون تقدروا يعني تغيروا بزاف حوايج. سورتو كيما قلت لكم كي تكون الكوزينه صغيره وعلى بالي بلي قاعدتك تورغانيزيو لا كوزين تاعكم، مي قلت بالك كاين اللي ما خدمش لهاد الحاجه، دونك مليح باش يستفاد منها. فوالا كيف راح نقي بيان سور مليح هذوك لي بلا لي بتي بلاكار بلو جافيل مع شويه صابون. مسحتهم وبعد نشفتهم، وهنايا راني نوري لكم في هذوك لي بواط تاع بلاستيك اللي شفتهم، شوفوهم شحال يعني ما ياخذوش بلاصه، فريمون براتيك. وهنايا مازال ما كملتهم يعني برك حبيت نوري لكم، مازال ما عمرتهم كامل. بعد ما عمرتهم شويه راني حبيت نزيد لهم هاد واسمو هاد لي بتي اوزوتوكولون هكا باش نشبحهم شويه. وهنايا راني ندير في الكاكاو هكا باش نربح بلاصه ويقعدوا كاع لي بواط في نفس المستوى ويجوا شابين وميم طون. وهاد لي بواط دو رونجمون وين درت لو سوكر مورسو مع هاد لا بواط اللي راهي كومبليتمون فيغ لا غوش كانوا عندي ديجا. وكيف هاد لي رونجمون وين درت القهوه مع السكر كانوا عندي. وزدت لها برك هاد لوطخ بواط وين درت الملح، خاطرش لو كان نعاود نشري كلش ما تفراش. والمراه الفحله ماشي اللي تخلي دارها، مي اللي تشري حوايج اللي على بالها بلي اكيد راح تستفاد منهم، وثاني كلي تكون ذكيه بلا فاصون كيفاش تسقم في دارها. دونك انا كوم عندي ديجا هاد البوايط لقيتهم يتشابهوا مع دوك اللي شريتهم، دونك استفتهم كيف
فات في كاع اللي راكم تشوفوا فيهم كيما لا ليفر شيميك هادوما لي بات اموند درتهم كاع في هاد الباطا تاع بلاستيك وما غطيتش عليهم، درتهم في لي كوبلي هكا باش كي نروح نجبد نلقى دعوه يعني سهله براتيك. شريت تاني هاد لي دورانجمون وين درت لا مايزينا مع لا نوا كوكو، يعني درت كاع الحوايج تاع الكاطو في جهه وحده هكا باش ما نقعدش نحوس وين دايره هاد الحوايج، وجيني الحاله يعني سهله كي نروح نخدم كاطو ولا اي حاجه. ودوك نروحوا لهادوك لي رونجمون تاع بلاستيك اللي هضرت لكم عليهم في الديبي، وشريت ابوبري منهم هكذاك 10 ولا اكثر، خاطش ماشي غير هنا اللي درتهم واني فرحانه بزاف بزاف باسكو كما قلت لكم كاين مده اللي حبيت ندير هاد الحاجه وماشي خساره، خاطش على بالي بلي راح نستفاد من هاد الحاجه. ولو كنت كلت عليه على بالكم جامي يشري هاد العفايس باسكو على بالكم الرجال هاد الحوايج خاطيهم وماشي هما اللي قاعدين في الكوزينه باش يشوفوا واش نسحقوا ولا واش ما نسحقوش. دونك زدت لهم هادوما لي بتي رونجمون تاع لي زيبيس اللي راكم تشوفوا فيهم ا دروات، هادوما تاع لي زيبيس اللي رخاص على هادوما تاع بلاستيك. هادو تاع لي زيبيس شريتهم 1 اورو 20 الوحده، وهادوك تاع بلاستيك شريتهم 2 اورو 60 الوحده. وهاد البتي موبل اللي رانا نوري لكم فيه درت فيه السميد ودرت فيه ثاني عفايس زياده يعني ما كاش وين ندخلهم يعني دونك فوالا ميم سي صغير مي نفعني بزاف. وهنا يا حبيباتي راح نحضر في العشاء، راح نديرو خفيف وظريف كيما شهيتو كيما حبيتو. خاطش حاشاكم كنت مريضه بلقيا ما قدرتش ناكل والو يوم كامل، شهيت ناكل شويه فريت مع شويه الستيك. ما تضحكوش عليا خاطش على بالكم جات في بالي هذا واش كان يعني قادره ناكل، قلت له لازم تشري لي دوكا ان بو ستيك باسكو شهيتو وما كنتش قادره ناكل حاجه اخرى. فوالا وشهيتكم في الجنه حبيباتي. وهنايا كما راكم تشوفوا هاد لا سالاد هكا اللي كنت حابه ناكلها افيك دي طوماط سوريز اللي نموت عليهم، شويه تاع افوكا، لا سالاد فريش بيان سور، شويه تاع بصل وزدت لها برك شويه تاع زيتون، والحمد لله ما ضرتنيش يعني جات على حساب خاطري. وهنايا درت لهم فينيغريت مع شويه تاع زيت الزيتون مع شويه تاع التورنسول، شويه مايونيز، شويه سيبولات، شويه بوافون نوار، مع بيان سور شويه تاع ملح. وكما قلت لكم كنت مريضه بعد الشر عليكم، كنت ليل كامل وانا نتقيه، وزيد من الفوق راني درت هاد الحوايج اللي كوميم شدوني شويه وقت. دونك ما نكذبش عليكم انا كي ندير لو غرو ميناج ولا ندير اي حاجه اللي تاخذ لي وقت ما نحبش نزيد نعيي روحي بعشا اللي راح ياخذ بزاف وقت ولا يعيي فيا. دونك درت حاجه خفيفه واللي جات يعني على حساب خاطرنا، الحمد لله كلينا وشبعنا شهيتكم في الجنه. وهنايا حبيباتي كما قلت لكم شهيت برك ناكل ستيك، وهو زاد شويه من الفو وقال لي هاكي زيدي ديري لنا منه وناكلو منه. قلت له هذاك غير خليه لك خاطش تشقع على قلبي. كما تعرفوا ريحه تاعو بزاف قاصحه وميم الكول تاعو. فوالا هنايا درت برك لروحي، درت شويه فخيت شويه ستيك مع شويه هذيك لا سلطه اللي حضرناها كيف كيف، وهو قلت له يعني العشيه حقه. وزدت حضرت تاني هاد لا سالاد مع تشينا مع شويه تفاح، وزدت لها برك شويه تاع لينوا مع شويه زبيب. كما تعرفوا واحد كيكون عنده لقيا مليح يكون حاجه وين فيها شويه لاسيديتي. وهاد التفاح بيان سور جوزت له كاع القارص هكا باش ما يوليش كحل، خاطر راح ناكلوا هاد لاصاد العشيه. وانا كليت برك تشينا وحدها يعني انا ما نحبش نخلط الفاكهه. من بعد زدت كليت شويه، وكما راكم تشوفوا راني زدت لها شويه زبيب هكا باش برك نشبعها. فوالا حنوناتي لهنايا يكونوا لحقنا لافان لا فيديو. نقول لكم يعطيكم الصحه كي لحقتوا حتى لهنا، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوها لخياتكم صحاباتكم عائلتكم، وتدخلوا لي دي كومونتير هكا باش تشاو فيا، وبيان سور افيك ان بتي لايك هكا باش نعرف بلي تحبوا هاد الجور دو فيديو. ما بقى لي غير نقول لكم طلعوا لي بالبزاف في رواحكم، نحبكم والى الملتقى، باي.